السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم. كيف حالك؟ حمنا. كيف حالك يا حمزة؟ الحمد لله. أنت بخير؟ نعم. الحمد لله. من أنا؟ خالد. خالد. ومن هذه؟ أسماء. ماذا أسماء؟ طيب ماذا نفعل اليوم؟ هيا نقرأ. اليوم نقرأ الجمل. ماذا نقرأ؟ الجمل. نعم. حمزة ذكي. حمزة الآن يقرأ. طيب؟ يقرأ. يلا بسم الله. اقرأ يا حمزة. خالد مندش. أحسنت. حمزة جان. ممتاز. ناصر نحيف. ناصر محني. نقرأ. اقرأ. جدي سعيد. جدي سعيد. جدك سعيد. ما اسم جدك؟ سعيد. ما اسم جدك؟ محمود طارق. أبو طارق. طيب اقرأ. عمي طارق. طيب اقرأ. عمي حزين. عمي حزين. نعم. طيب ممتاز. خالي طويل. ممتاز. ما اسم خالك؟ خالي زبي. نعم إنه طويل. طيب ما هذه؟ أبي جائع. إذا أنا جائع ماذا أريد أن أكل؟ ماذا يأكل بابا؟ شوكولاتة. نعم بابا يحب الشوكولاتة صح. طيب ما هذه؟ فأر صغير. الفأر صغير. أحسنت. طيب انفجار نعم. طيب بابا أجل نائمة. هيا اقرأ. فهد سريع. سريع. نعم. من أسرع الفهد أم الغزال؟ فهد يركض. نعم. طب والغزال تركض؟ نعم. الغزال تركض والفهد يركض. ومن يسبق؟ الفهد. صح؟ نعم. سريع جدا. طيب اقرأ. اسكتي. طيب ماشي. اقرأ. الفيل كبير. الفيل كبير. طيب وأنفه؟ أنفه كبير وأذنه كبيرتان. نعم. أذنتاه كبيرتان. صحيح. أذناه كبيرتان. طيب ما هذه؟ أسد قوي. الأسد قوي. من أقوى الأسد أم النمر؟ من أقوى؟ نمر. النمر أقوى من الأسد. طيب أنت تحب النمر شكلك. طيب ما هذه؟ أناناس أصفر. نعم الأناناس لونه أصفر. طيب ما هذا؟ بطيخ أخضر. البطيخ أخضر. ممتاز. طيب الرمان أحمر. الرمان أحمر. الماء بارد. الماء بارد. أحسنت. الكأس فارغ. الكأس فارغ. أحسنت. كفك يمين كفك يسار. عناق كبير. شاطر حمزة شاطر. أحسنت بابا. أحسنت. أحمر أزرق أخضر بس. تريد أن تغني؟ طيب غني. أريد أن أغني. غني بابا غني يا وحيد. أبيض بني برتقالي أصفر أخضر ببستان. برتقالي أبيض وردي أسود ما أحلى ألوان. أزرق بني برتقالي أبيض أخضر ببستان. طب أسألك سؤال. ما هذا اللون؟ بيجي. بيج. صحيح بيج. أنت تعرف اللون البيج. ما أحسن. شاطر.
يلا حمزة أعطيني إياه يلا. لا عد شو اللون، يلا أعطيني. مامي. رمادي صح. وهذا هذا بيبي. هذا ما لونه هذا؟ أسد. هذا أزرق، هذا كحلي. كحل. طيب أسد. أزرق، هذا أزرق صحيح. البو. مرون صح. أخضر. أخضر صح. أخضر. أخضر صحيح. ماني. رمادي صح صحيح. أخضر. هذا أخضر صح. يا يافا. أصفر، هذا أصفر. أحسنت أفا. أحسنت. كوكي. برتقالي صح. يلا. ماني. رمادي أحسنت. بيبي. ما هذا؟ خلينا بيبي. بنفسجي. أخضر. أخضر أحسنت. شاطر. أعطيني بوسة بابا بوسة. بوسة بابا، ما تكون بخيل.